ثعبان المجاري، ساحر ثعبان الدماء، ساحر ثعبان النجاسات، ساحر جلاك الله. عذبتها وآذيتها، ظلمتها منذ الصغر والصغر، حبستها منذ حبستها منذ الصغر والصغر، صح أم لا؟ وظلمتها ظلما كبيرا. سجل عندك ماركة مسجلة. هيا بسم الله. نعم صعب بالعهود والوعود والثعبان قوي جدا. نعم طيب اسمع جيدا. ظلمتها ظلما كبيرا وعذبتها وآذيتها، ظلمتها بل صعد الثعبان فيها وفي أختها أيضا. فاسمع جيدا. اجتمعتم على هذا البيت بأسحار، ظلمتم ظلم كبير، أذية كبيرة جدا، ظلم كبير وأذية كبيرة جدا. أنصحكم بالقرب من الله والتعاون على البر والتقوى، وأعدكم بالمساعدة. نوعدكم في هذه الأيام تروا خيرا بإذن الله، أعدكم بذلك. لأن هذه السيدة تعذبات، صح ولا لا؟ عذبت هي والأسرة والبيت. نعم أنتم كنتم مأمورين كما بينتي صعد بعهود، بالهرم وبالتاج وبالعهود. الهرم والعهود والتاج كلها دفعة واحدة من حركة الثعبان. واضحة الأمور. فهم عليهم عهود، وعلى الجن كذلك، على الأذية عهود، على الموروث وعلى السلالة. فاسمع يا ثعبان، ساحر خفي قوي سكن سنين، ثعبان المجاري والنجاة والقبور، كي تكون كالموتى، أن تكون ميتا. وبالفعل منذ الصغر القلة والذلة والتمرين والعذاب، وتأخذ من التهييج والشهوة والعادة حتى وهي طفلة صغيرة، وتزداد عليها في شعبان قبل رمضان. وهذا أمر لغاية أنت تعلمها، والاتصال بسحر أنت تعلمه، وبنجوم وكواكب أنت تعلمها، وبرسم وتجديد أنت تعلمه، وسنبينه بإذن الله تعالى. فطيب نفسا، الأمر ليس أمر واضح، أمر بإذن الله جل وعلا واضح، بتوفيق الله واضح. فأخذ لي إشارة